جاي من ورد العزاء. الحين رايحين عند شخص اتوقع كيف يلفوه فيبغى لي ساعتين نوصل له، فيلا وصلنا. اعطونا ورد نروح نعطيه اياه، وتقريبا باقي ساعة عشان نوصل، فلازم نستعجل لانه الشمس بتغيب. اخيرا وصلت بعد ساعتين زي ما تشوفوا، عشان يبان وجهي. يا والله انت لو تدري كمية التعب اللي اتعبها بس عشان اسوي المقاطع، اقسم بالله مو طبيعية. فانت ليه ما حطيت لايك وليه ما اشتركت؟ اشترك يا ولد، اشترك، ايش قاعد تسوي؟ انا الحين وصلت بيت احد المشاهير، هو اول شخص راح نبدا معاه هذه السلسله اللي هو احاول احضن 30 مشهور، والحين كلمته ونستنى لين ما يطلع ونعطيه احلى هق. فيلا. والله كيف الحال؟ والله الحمد لله تمام، والله كل شيء تمام. اهنيك على الاستمرار. كيف صحتك؟ والله الحمد لله تمام. هذه نسويها، لازم احضنك. انا الحين مسوي سلسله لازم احضن 30 مشهور، وانت اول واحد. لا والله، والله جيتك من اخر الدنيا. والله يا حبيبي، يا حبيبي يا حسين، الله يسلمك. ان شاء الله هذا الانسان حيكون شيء قوي في المستقبل. يا حبيبي انت، الله يسلمك، شكرا مره، يعطيك العافيه. شرفت فيك يا حبيبي. بعطي هذه الورده لحسين، ابغى اشوف ايش ردت فعله، فنستنى. يلا يلا يا حسين. هلا. خذ. لا حبيبي، لا والله تاخذ، لا والله تاخذ، هذه مناسبة عشان احبك يا حبيبي. يا حبيبي انت يا عيال، زي ما تعرفوا الحين لازم احضن 30 مشهور 30 يوم، وطبعا اجي دبي بدون ما احضن ابو فله، يعني كيف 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 صار؟ تعال تعال، كيف حالك؟ مسوي شو تمام؟ السلام عليكم. الله يسعدك والله، الحمد لله. سمعت صراحه قصتك كيف انك جيت من اخر الدنيا عشان يا حبيبي عشان تسلم عليك، وهذا شيء جدا يشرفك. اكيد اكيد يشرفني ويشرفك بعد ان شاء الله حبيبي. اكيد اكيد. الحين لازم اعطيك حضن. لازم اعطيك حضن. اجي بدون ما اعطيك حضن كيف؟ اليوم فالنتاين. ايوه. اوه حلوه. طيب. Really nigga. لا عادي عادي، فالنتاين اخوي. فالنتاين اخوي؟ اخوي. يا حبيبي. والله طولت. والله والله خلاص وكل خلاص خلاص يعطيك العافيه. انا جايك 41 يوم. هذا شنو؟ عشان القرش. عشان القرش. اوكي القرش في القرش. هذا القرش جيتك من اخر الدنيا. شكرا والله، كل شهاده اعتذر. شكرا والله. وصل وصل يا جماعه، انت وصل يا جماعه، وصل هذا الحمد لله. يعني انت اسمع، انت توزع. لا لا ليش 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 41 يوم تنميه زي كذا؟ لا الله يسعدك على عيد حبيبي. امشي انت يا اخي.